السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحصة الخامسة من درس la respiration dans différents milieux. اليوم غنشوفوا إن شاء الله les organes respiratoires chez les êtres vivants. قبل ما نمروا لهاد الأعضاء التنفسية عند الكائنات الحية غنشوفوا تعريف عام على la respiration au niveau de la première année collégiale، يعني في المستوى الأولى إعدادي. La respiration chez les êtres vivants est un échange gazeux، هو تبادل غازي respiratoire تنفسي avec le milieu de respiration. إذن التعريف العام اللي يمكن يستوعبوا ويضبطوا التلميذ في الأولى إعدادي هو que la respiration est un échange gazeux respiratoire avec le milieu de respiration, l'air ou O. L'être vivant absorbe le dioxygène et rejette le dioxyde de carbone le CO2. هذا هو التعريف المستوى اللي يمكن نوصل ليه في الأولى إعدادي. En général هذا لو شيما هذه كتوضح لنا que tous les êtres vivants réalisent un échange gazeux avec le milieu approprié، son milieu approprié، إما l'eau إما l'air. واللي فلاش هنا بالأحمر والأزرق كتشير للغازات، مثلا الأحمر كيشير للديوكسيجين et le bleu كيشير le dioxyde de carbone. Donc chaque être vivant réalise, effectue un échange gazeux avec son milieu de respiration, air ou eau. الآن غنمروا les organes respiratoires chez les êtres vivants. ونبداو بلا respiration dans l'air chez l'homme الإنسان. عندنا مجموعة من الوثائق اللي غادي نشوفها أو لي سبور اللي غادي نعتمدوا عليهم باش نوضحوا الأعضاء التنفسية عند الإنسان. Les documents suivants représentent l'appareil respiratoire chez l'homme. إذا هاد الوثائق اللي غنشوفوا كتبين لنا الجهاز التنفسي عند الإنسان. On va compléter la légende du document en donnant les noms convenables aux organes respiratoires. إذا عندنا واحد الوثيقة غنشوفوا الأعضاء التنفسية ونتعرفوا عليها. Tracer le trajet du dioxygène et du dioxyde de carbone lors de la respiration. غنتراسيو المسار ديال الديوكسيجين والمسار ديال لو ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 أثناء عملية التنفس، وخاصة أثناء الشهيق والزفير. Inspiration puis expiration. 3. À partir du document, préciser le lieu des échanges gazeux respiratoires chez l'homme. إذا غنعتمدوا على الوثيقة ونحددوا المكان فين كيوقعوا التبادلات الغازية التنفسية عند الإنسان. لي ريبونس. نشوفوا الوثيقة هي الأولى، نشوفوا الأعضاء التنفسية. هي عندنا الوثيقة اليسار الأعلى، عندنا لو ني أو لا بوش، هادو دو زورغان إكستيريور. وعندنا لا تراشي أرتير، عندنا دو برانش، شاك بومون اون برانش، عندها واحد القصبة ديالها رئوية droite et gauche. وعندنا لي دو بومون droit بومون gauche، الرئة اليمنى والرئة اليسرى. هادو هما أهم الأعضاء اللي يمكن نتكلموا عليها. وعندنا الوسط ديال داخل كل رئة عندنا واحد لا راميفيكاسيون دي برانش، يعني تفرع القصبة en branchiole qui se termine par des sacs alvéolaires et des alvéoles. وعندنا هنا على اليمين واحد الصورة حقيقية ديال الرئتين، الرئة اليمنى واليسرى. الرئة اليمنى هي اللي على اليسار واليسرى هي اللي على اليمين، وعندهم لو كور يعني كيوسطهم. وعندنا واحد لو تيسو بولمونير، واحد النسيج رئوي كيوضح لنا اش كاين لداخل وسط الرئة. عندنا لي برانشيول هما رقيقين، وعندنا برانشيول، وعندنا لي زارتير اي لي فين، العروق الدموية كتكون مجاورة لاش لي برانشيول و لي برانش. يعني هنا كيبان بان هاد العروق الدموية كتفرع بالتوازي مع التفرع ديال لا برانش اون برانشيول. نرجعوا للور السؤال الثاني. tracer le trajet du dioxygène et du dioxyde de carbone lors de la respiration. إذا عندنا هنا وثيقة اللي في الأعلى على اليسار كتبين لنا عندنا دو فلاش، جوج ديال الأسهم، واحد كيشير ليغ انسبيري الأحمر والأزرق إيغ إكسبيري. ومنها نيس هما اللي كيشيروا للأو دو والسي أو دو. بالنسبة لو تراجي دو أو دو بوندون لانسبيراسيون
il traverse le nez, la branche, puis les poumons, il arrive au niveau des sacs alvéolaires. Des sacs alvéolaires. إذا بالنسبة للإير انسبيري أو الهواء ديال الشهيق كيوصل حتى لي ساك الفيولير، إذا حتى الأكسجين كيوصل حتى تما. وبالنسبة لإير إكسبيري أو سي أو 2 لو ديبار ديالو هو أو الانطلاقة من لي ساك الفيولير، ثم كيدير لانفيرس ديال لإير انسبيري، كيقطع هاد لي برونشيول ثم لا برونش ثم تراشي ارتير ثم كيخرج مناش باغ لو ني. هذا لو تراجي ديال لي دو اير انسبيري و اير اكسبيري، وهو في نفس الوقت المسار ديال O2 و CO2 اللي كناخدو واللي كنطرحو. ندوزو للسؤال الموالي. À partir de documents, préciser le lieu des échanges gazorespiratoires chez l'homme. إذا نحددو المكان فين كيوقع فيه التبادلات الغازية التنفسية. نشوفو هاد الوثيقة هادي واحد البلاصة دقيقة خديناها على مستوى الرئة. عندنا هنايا واحد القناة ديال الهواء اللي هي شفنا قبيلة لي برونشيول، هي لي برونشيول. أكوتي دي برونشيول أون دو فيسو سانغان، اللي بالخضر واللي بالزرق واللي بالأحمر. اللي بالأحمر اللي بالزرق هو اللي كيجي من الرئتين، من قلب الرئتين أو من الأعضاء الرئتين، كيكون فيه سي او غني بالسي او 2 ريش اون سي او 2. واللي بالأحمر هو اللي كيغادر سي دو سون كي سورتون دو دي بومون، كيخرج من لي بومون، اللي ريش اون او 2. دونك كنشوفو هنايا المكان فيه غيتم التبادلات الغازية هما لي زالفيول. المكان اللي كيوقع فيه التبادلات هما لي زالفيول. اونتر كوا اي كوا؟ اونتر لير الفيولير اي لو سون. اونتر لير الفيولير اي لو سون، parce que les capillaires sanguins entourent les alvéoles، كتدور عليها، وبالتالي كاين علاقة ما بين الدم والهواء. هنايا عندنا واحد الالفيول رسمناه بوحدو لأنه هو كيلخص لنا الدور ديال الرئتين. entouré par les vaisseaux sanguins، les capillaires sanguines، يعني اللي هما الشعيرات الدموية. الشعيرات فيها الدم، والالفيول فيه الهواء، وبالتالي هنا كيبان العلاقة بين الدم والهواء. لي ريبونس عندنا هنايا بالنسبة للأكسجين inspiré passe par le nez, trachée, branche, bronchiole et arrive au niveau des sacs alvéolaires qui sont constitués des alvéoles. والعكس بالنسبة للديوكسيجين يبدأ بلي sacs alvéolaires، les alvéoles, sacs, bronchioles, ثم branche, trachée, puis il sort par le nez. Les échanges, troisièmement, les échanges gazeux respiratoires s'effectuent au niveau des alvéoles pulmonaires. يعني شفنا الوثيقة اللي كتوضح لنا هذا الأمر هذا هي هذه. إذا بالنسبة للمستوى الأولى إعدادي، les échanges gazeux respiratoires s'effectuent au niveau des alvéoles pulmonaires entre l'air et le sang. Entre l'air et le sang. Donc, comme conclusion نتكلموا على النوع التنفسي عند الإنسان، ونتكلموا على فين كيتم هذا التبادل الغازي. إما نذكروا لي زالفيول ولا لي بومون. إذا كونكليزيون au niveau des poumons، درت بين قوسين لي زالفيول، يعني بالتحديد لي زالفيول هي le lieu des échanges gazeux. s'effectuent les échanges gazeux entre l'air alvéolaire et le sang، ما بين الهواء اللي كاين وسط السنخ et le sang. اش كيدير لو سون هنايا؟ لو سون كيجيب معاه سي او 2، الازرق كيجيب معاه سي او 2، والاحمر كياخذ معاه le O2. L'air entrant il est riche en CO2 et l'air sortant riche en O2. Donc au niveau des alvéoles, le sang prélève le dioxygène qui ياخذ أو السام عندنا الفليش كينتقل الأكسجين من الهواء للدم. Donc le sang prélève le dioxygène de l'air كياخذو من l'air. Il rejette le dioxyde de carbone كيطرح فيه CO2، هذا السام ديال CO2 كيعطيه le CO2. Donc c'est une respiration pulmonaire. إذا الإنسان عنده واحد التنفس اللي هو رئوي. هذا بالنسبة للإنسان وباقي الكائنات الحية أو الحيوانات اللي عندها une respiration pulmonaire. مثلا tous les mammifères, les oiseaux, les reptiles,
لي زامفيبيان، يعني الثدييات، بالنسبة لي زوازو الطيور، بالنسبة لي زامفيبيان البرمائيات، لي غيبتيل هما الزواحف، يعني كاع اللي عندهم الرئتين عندهم نفس التنفس ونفس المكان فين كيتنفسوا، نفس التبادل الغازي. يعني هاد لا كونكلوزيون ممكن نطبقوها على حيوانات أخرى اللي عندها التنفس الرئوي، عندها لي زالفيول ولا لي بومون d'une façon générale, وعندها les échanges gazeux qui s'effectuent au niveau des alvéoles ou au niveau des poumons entre le sang et l'air. Le sang qui circule dans les poumons ou là autour des poumons prélève le dioxygène, le O2, et rejette dans les poumons ou dans les alvéoles le CO2. C'est une respiration pulmonaire. باش ما يمكنش نطبقوها على باقي على كل مرة ناخذ حيوان، إذا ممكن نعطوا أمثلة على ذلك في لي زيكزارسيس ولا لي زاكتيفيتي ديالنا.